زول فلاون السلام عليكم. بون كاين بزاف يقول لك بدا بالسلام عليكم يقول لها زول فلاون يا اخي. غادي كل واحد يدير واش خرج عليك، كل واحد يدير بطريقه طبيعيه. انا نتكلم بطريقه طبيعيه، مانيش تاع اللي نحسب وكذا ومنا واحد يخدم بطريقه عفويه، خير له يكون صادق مع نفسه وصادق مع الاخرين. المهم لا علينا. الرجاء من الاخوه اللي راهم يشوفوا فيا ويتبعوا في هذا التسجيل، بلغوا، وإذا كانت عندكم فرصة بلغوا الأزلام وعبيد العصابة وقولوا لهم يشوفوا هذا التويتر اللي داروا ماكرون، ويطلبوا من أسيادهم، هاد الأزلام والعبيد تاع يطلبوا من أسيادهم باش يقتديوا بأسيادهم. كيفاش يعني؟ العصابة عندها أسيادها، وأسيادها معروفين شكون راهم في الخارج، لأنهم يحبوا يحطوا دراهمهم في الخارج ويشريوا العقار في الخارج ويروحوا يديروا شوبينغ في الخارج ويضلوا يحوسوا. ونضرب ندير لكم واحد الفيديو وين نبين لكم باللي وزارة الدفاع الوطني هي اللي تطلب أكبر عدد تاع التأشيرات في فرنسا بالنسبة للوزارات الأخرى. وشحال من جنرال يكمل حياته في الجهة الأخرى، ماشي كمان في كيما حنايا، لا، هو لأنه سرق دراهم وشرى العقار في فرنسا. فوالا دونك هاد العبيد يقولوا لأسيادهم تاع العصابة ياخذوا المثال ويقتديوا بالشي اللي يديروه اسيادهم اللي راهم في فرنسا الفرنسيين، لانه اسيادهم يحترموا شعبهم. اما اسيادكم انتوما يا عبيد يا ازلام ما يحترموكمش انتوما وما يحترموش الشعب كامل. ماكرون كي مرض بالكورونا قال مرض بالكورونا، في نفس اليوم تبعوه وشافوه واش يدير ويخدم بالفيديو كونفيرونس. بعد ما راح في عزلة في مكان يسموه لا لانتيرن، في عزلة يعني وحجر صحي، عمل تويتر باش يخاطب الشعب الفرنسي. لأنه علاش يستعمل تويتر؟ لأنه التلفزيون العمومي ما عندوش الحق يستعملو كما يحب، والقنوات الخاصة كيف ما عندوش الحق يستعملها كما يحب، لأنه كل واحد يدير واش يبغي. دونك هو عنده تويتر يستعمل تويتر. هو لما يستعمل تويتر دونك نتكلموا عليه، ولكن قبل هو علاش استعمل تويتر؟ باش يخبر الشعب الفرنسي عن حالته الصحيه، ماشي راح تخبى وخلاص واحد ما يزيد راح لا لونتيرن هذيك وتخبى واحد ما يزيد يسمع به. نو، يخبر وشوف واش يقول له. Bonjour, nous sommes vendredi et je voulais m'adresser à vous parce que comme vous le savez, depuis hier matin, j'ai été testé positif à la Covid-19. Après avoir éprouvé de premiers symptômes, j'ai donc fait le test et après avoir été positif, je me suis tout de suite isolé comme les règles sanitaires nous demandent de le faire. Je me suis enregistré sur Tous Anti-Covid. Enfin, j'ai enregistré le code de ce test pour que l'application puisse le signaler à tous mes cas contacts qu'elle aurait identifiés, et l'Élysée a appelé tous les cas contacts que nous connaissons et que j'avais fréquentés durant les 48 heures précédentes. Évidemment, j'avais vu beaucoup de responsables politiques, membres du gouvernement, des dirigeants internationaux, également des membres de ma sécurité rapprochée ou des proches et des membres de ma famille. Et donc l'ensemble des cas contacts ont été appelés, sont à l'isolement et ont fait des tests. Je voulais vous remercier pour tous les messages de soutien, de sympathie, de solidarité que vous m'avez envoyés. Je voulais vous rassurer. Je vais bien, j'ai les mêmes symptômes qu'hier, c'est-à-dire de la fatigue, des maux de tête, une toux sèche, comme des centaines de milliers d'entre vous qui ont eu à vivre ce virus ou qui le vivent aujourd'hui.
Je vous rendrai compte chaque jour de l'évolution de la maladie, de ce virus. Il n'y a normalement pas de raison que cela évolue mal, mais je fais l'objet d'une surveillance médicale et je vous en rendrai compte de manière totalement transparente. Pour le reste, je continue évidemment à gérer les affaires courantes en lien avec le Premier ministre, le gouvernement et mes équipes. J'ai une activité qui est un peu ralentie aussi. شفتوا يقول لهم كل يوم ونحكي لكم نقول لهم يعطيهم بالتفصيل، ماشي قال راهو الاطباء نصحوه باش يروح يعمل حجر صحي طواعية. شنو طواعية؟ الحجر طواعية بيان سور يكون اخر واحد ما يحتموا عليك. يقول لك بنصيحة من الأطباء تاعو لأنه صابوا بعض الإطارات في الرئاسة أصابتهم الآخر الكورونا، ومن بعد يقول لك راح العين نعجة لفحوصات، وبعدها بداوه الخارج لفحوصات، ودائما بنصيحة من أطبائه. بركاكم من الخروط. وشوفوا الراجل جا قال لهم عندي كورونا وها شوفوني، وشافوه بوجهه نورمال كذا كامل، وها راني عندي التعب، عندي هادي. ماشي عيب هدر مع الشعب تاعك هكذا. ويك تعمل تويتر هاك ما عليه. وديجا تويتر مع الجزائريين ما كانش ما كانش انترنت صحيح في الجزائر. وزيد نعطيكم احصائيات ارقام، وروحوا ادخلوا لتويتر وشوفوا الارقام. يعني بعد 20 ساعة دابور في تويتر ماكرون عنده 6,400,000 متابع. 6,400,000 يعني لما يعمل تويتر عنده 6 ملايين يشوفوه. تبون عنده 546,000 متابع. شوفوا الفرق بين واحد عنده 6 ملايين و400,000 يعني 6 ملايين ونص، وعنده 5 ملايين و 546,000. فرق كبير، فرق كبير. ماكرون في 20 ساعة لما عمل التويت هذا تاعو شافوه 2,900,000 من المواطنين الفرنسيين في 20 ساعة. 2,900,000 وعلقوا له 12,100 وحطوا له جام 27,400. تبون التويت تاعو بعد 4 أيام، رانا في الخامس يوم، لأنه عملوا متقطع على 3 فيديوهات. الأول واحد شافوه 382,000 مواطن مشاهد. 382,000 الاخر 2,900,000 قريب 3 ملايين في 20 ساعة، والاخر في 5 أيام. والفيديو الثاني شافوه 23,500 في 5 أيام دايما. والفيديو الثالث شافوه 99,000. شوفوا الفرق الشاسع. وهذايا شافوه 382,000 بعد ما روجوا له القنوات التلفزية والفيديوهات واليوتيوب وكذا، من روجوا له تكلموا عليه. ما لما ما يتكلموش عليه ما يديرش 100,000، ما يديرش 50,000، يدير 50,000 متابع. دونك لما استعمل تويتر باش تمس غاشي كبير، سمعت، ماشي باش تمس 99,000 مس 240 مليون. هذا وهذا يديروا ماشي بعد شهرين يجي يقول راني لاباس، لا، من النهار الاول، من النهار الاول يدار له يتكلم من الاخر. ونزيد لكم انه كاين مواطنين فرنسيين رفعوا دعوى قضائية ضد البرلمانيين والرئيس اللي تعشاو
ليلة اللي أصيب فيها الرئيس بالوباء هذايا كورونا، رفعوا ضدهم دعوة. وعلاش؟ اللي خرق حظر التجول، قال ما ترخصتوا بعد 9. انتم مسؤولين، انتم تخرقوا حظر التجول، رفعوا بهم دعوة. الور التلفزيونات يناقشوا، دار نقاش كبير هذه الدعوة اللي يرفعوها ضدهم. جابوا برلمانيين، جابوا من احزاب المعارضه، من كل نوع الناس كانت تناقش على هذه الدعوه اللي ترفعت الاولى. اصابه ماكرون فيروس كورونا اثارت كثير من النقاش يسون ريبروشي ماكرون لامبرودونس تاعو. قالوا انت ما كنتش يقظ، كيفاش انت رئيس وماكش يقظ تخلي روحك تصيب كورونا؟ شوفوا الحريه اللي نغيروا منها احنا، شوفوا الناس كيفاش تناقشوا. هذه حكايه لامبرودونس، قله اليقظه، انعدام اليقظه عند ماكرون. تناقش ساعات وساعات في كل القنوات التلفزيونيه الاعلاميه. احنا ما كانش ما تكلمش. تصوروا ماكرون يغيب شهرين او شهر او 15 يوم، اسبوع ما يخبروش عليه، ويروح يعاش في امريكا. كيفاش تقلب الدنيا؟ وعلاش هما خير منا؟ هما خير منا. وعلاش؟ فاش هما خير منا؟ وعلاش هما يحترموهم حكامهم والشعب الجزائري ما يحترموش عصابه غير شرعيه؟ حكامهم منتخبين، عندهم شرعيه الصناديق، والعصابه اللي تحكم فينا ما عندها حتى شرعيه. ب 18% تحكم، 18% من الانذال، من ازلام النظام، من اللي راضعين الذل في حليب يماهم، من اللي وارثين الرخص في الدم تاعهم من عند والديهم اب عن جد. 18% تاع رخاص يحكموا في شعب حر وما يحترموهش، ما يحترموهش. اذا يا ازلام، يا عبيد، كاين ما منهم يسمعوا فيها وبعد بداو يسبوا. يا عبيد، يا تجي تسبني انا وتخلي لي سرقك وحرمك من المدرسه وحرمك من الشغل وحرمك من السكنه. لا ما حرمكش، حرم خوك، حرم جارك، حرم بن عمك، حرموكم من طرقان، سرقوا لكم اموالكم. ما تسبوهمش، تعبدوهم. والجو اللي يحب يوعيك ويفهمك ويقول لك شوف الشعوب كيفاش عايشه، شوف ما يلزمش تخضع لآلة البروباغندا تاع النظام، يلزمك تتعلم تفكر. تجي تسبه. الله يقدر الخير لبلادنا. السلام عليكم ورحمه الله.